مرحبا واهلا وسهلا فيكم. معكم سلطانة تميمي. اذا انتم جداد على القناة بقولكم اهلا وسهلا فيكم. بليز ما تطلعوا من القناة قبل ما تشتركوا، وكمان ما تنسوا تفعلوا الجرس مشان يجيكم اشعار اول ما انزل فيديو جديد بهي القناة. اغلبيتنا برمضان 2019 عم نحضر مسلسل اسمه 5:30 بطولة نادين نسيب نجيم. عم تلعب فيه دور الدكتورة، يعني شخصية شوي رسمية فورمال. وبأغلبية الحلقات اعتمدت فيه لوك واحد اللي هو كتير كلاسيك نيود، يعني مكياج كتير قريب من الطبيعي. اعتمدت على شفايف لحمية لون لحمي، عيون كتير خفيفة، الاي شادو كتير خفيف أنجأ مبين. بس طبعا أكتر شي كان مبين اللمعة اللي على الليد أو على الجفن المتحرك. والتوتوريال اللي أنا عملته لليوم مستوحى من الجميلة نادين نسيب نجيم بهذا المسلسل، طبعا مع اختلاف الفيتشرز أو الملامح. نادين عندها جا أو حنك كتير عريض وكتير محدد، الشفايف الكبيرة، العيون الحلوة الواسعة السود الغامقة، التشيكس المحددة، عظمة الخد لما تكون هيك محددة وعريضة. هدول كلهم علامات جمال. ونادين طبعا الميك اب ارتست تبعها بيعرف هذا الشيء، انه هو عم يبرز لها اماكن الجمال اللي عندها. اول شيء قبل ما بلش اي شيء بهذا الفيديو انا بعتذر عن التقصير، يعني شوي انا مقصرة معكم خلال شهر رمضان، بس أكيد أنتوا تقدروا ظروف شهر رمضان شوي تختلف عن باقي السنة. وصدقوني خلال هيدا الشهر أنا عم بحاول جهدي إني أنا أعمل هول الفيديوز شوي بصعوبة أكتر، يعني مقارنة مع الأيام العادية. بالبداية أنا كنت عاملة جدول كل تنين وأربعة إنه أنا أنزل فيديوز، بس شوي تخربطت الأمور عندي. شفت حالي إني أنا ما قادرة ألتزم كتير بهيدا الجدول، بس قادرة إني أنا ألتزم أتليست إني أنا أعمل لكم 2 فيديوز كل أسبوع. وهلا بلا ما اطول عليكم المقدمة، خلينا نبلش التوتوريال خطوة خطوة كيف انا عملت هيدا اللوك. من بعد ما رطبت بشرتي طبعا ومنطقة حول العين، نطرت تقريبا شي نص ساعة، رجعت حطيت برايمر من ميك اب فور ايفر اسمه ستيب 1 نورشينج برايمر. هيدا البرايمر وزعته، نطرت كمان ربع ساعة. بعديها حطيت فاونديشن اسمه Absolutely Ageless Foundation رقمه 835. الشركة اسمها لاف روشن، يعني هيدا الشركة منا كتير مشهورة، بس صراحة هيدا الفاونديشن له فترة عندي أنا ما كنت استعمله أبدا، لأنه كان غامق على بشرتي خلال الشتوية. هلأ أنا شوي أخدت لون بما أنه صار عنا شمس أكتر من قبل وعم بظهر بالشمس، شوي صارت تاند بشرتي، لهيك هلأ عم يناسبني كتير هيدا اللون. من هدى بيوتي أنا صايرة عم حب كتير اللوس باودر تبعها. اللون اللي أنا بيناسبني حاليا اسمه بنانا بريد. عم حطه على كل المنطقة اللي حطيت عليها الفاونديشن ما عدا منطقة حول العين لأنه شوي جافة، بتفادى منطقة حول العين بالوقت الحالي. بعديها رح حط another powder لمنطقة حول العين لحتى احمي هاي المنطقة من انه يهر عليها الاي شادو وانا عم بعمل الابليكيشن. بالنسبة لحواجبي كالعادة استعملت ديب برا من أنستازيا بافرلي هيلز اللي هو دارك براون، يعني لون غامق شوي. ما رح عرض حواجبي أبدا، رح حاول أعملهم مثل نادين رفاع، عم عبي بس الفراغات، وعم حاول اعتمد على شعر الحواجب بحيث انه هو يرسم كمان يساعدني برسمة الحاجب. نادين عادة ما بتحب أبدا تعبي حواجبها من قدام، يعني أنجأ بتعبيهم بس الفراغات اللي هو على ديل الحاجب، بس من قدام شي بسيط، يعني أنجأ هي تعبيهم، تعتمد أكتر شي على شعر الحواجب، تعمله ستريت هيك والشعر هو نفسه بيرسم الحاجب. هلا أخذت بودرة حرة كمان لوز باودر بس من ماركة كريولاين. ليه غيرت هون الماركة؟ لأنه كريولاين اللي عندي إياها شفافة. حطيتها بس على عظمة الخد لحتى اتفادى اي شيء يهر على خدودي وقت اللي انا عامل الاي شادو. از بيس كاساس للاي شادو استعملت هيدا الكونسيلر من ميبلين اسمه ايج ريوايند، ودمجته خففته شوي بالبلندنج براش. هيدي عندي اياها من تو فيس بس اجتني هيك يعني دعاية من ضمن برودكتس تانيين وصلوني من تو فيست. يعني هيدي البراش ليميتد، بس فيكي تستعملي اي براش بلندنج براش، يعني فيكي تستعملي لحتى تدمجي.
بلندنج برش رح تاخد كمان اي زيادة بهيدي المرحلة، لانه انت ما بدك كتير برودكتس لحتى ما يخطط الاي شادو معك بعدين. رجعت اخدت اللوز باودر الشفافة من كريولاين ووزعتها على الجفن كامل قبل ما احط اي اي شادو وبعد الكونسيلر. الهدف من هاي الحركة انه انا خفف من الانتنسيتي او من العمق اللي رح يعطيني اياه الاي شادو. اذا ما عملت هاي الخطوة الاي شادو رح يكون كتير غامق، وانتو بتعرفوا انه نادين الاي شادو لوك تبعها كتير خفيف انجا مبين، سو نحنا ما بدنا الاي شادو يكون غامق. ضروري نعمل هاي الحركة انه احنا نحط لوز باودر قبل الاي شادو. سو هلا اخذت لون اسمه تيز من نيكد تو ايربن ديكي. هيدا اللون مطفي وبني ترابي، يعني منه احمر ولا اورانج ولا شي، بني على كيف بدي لكم على شوكولات بس كتير فاتح. ضروري وانتي عم توزعي اول شي تحطي على الزاوية الخارجية، بعدين تفوتي للزاوية الداخلية بهذا الشكل كأنك عم تعملي بنانا، بس مش بنانا 100%. الزاوية الداخلية بس لحتى عم ندمج اللون، يعني عم انجا يبين اللون. اوكي almost اللون غامق على الزاوية الخارجية مثل ما انتو شايفين. سو عم بعمل كمان دمج على outer corner الزاوية الخارجية بهذا الشكل، عم بتأكد انه هن مدموجين. هلا اخذت لون لحمي، هيدا اللون من نفس الباليت. فيكي تاخدي فيس باودر كمان اذا بدك، يعني حطيته على عظمة الحاجب تحت الحاجب مباشرة، وبعديها راح اخذ بلندنج براش نظيفة وادمج بين هيدا اللون اللي هو اللون اللحمي او لون الجلد هو اكتشلي، وبين اللون الباودر عم بدمج بيناتهم. دمجت بين لونين، واحد اسمه فيرف واحد اسمه واي دي كي. دمجت بيناتهم، يعني اخذت برش مسطحة حطيت شوي من هيدا شوي من هيدا وحطيتهم على الجفن المتحرك بس. وطبعا ما رح اتركه هيك، رح ارجع ادمج بين البني اللي قبل شوي حطيناه كلون انتقالي وبين هيدا اللون الشمري. لو تلاحظوا نادين الشمر الوحيد باللوك هو على الجفن المتحرك بهيدي المنطقة بس. بعدها أخذت بنسل براش من سيجما E30 رقمة وحطيت اللون اللي اسمه تيز تحت العين، ورجعت أخذت البلندنج براش هي ذاتها اللي استعملتها لدمج الآي شادو ودمجت الآي شادو تحت العين. وهلأ عم بربط بين الآي شادو اللي فوق وبين الآي شادو اللي تحت العين. أخذت لون بيج من بسام فتوح حطيته على مدمع العين من تحت. من فوق العين كتير كتير قريب من خط الرموش حطيت هيدا كحل عادي من بوبي براون أسود، وكمان على خط الرموش من فوق من جوا العين مشيت هيدا الكحل لحتى سمك شكل رموشي حتى بينه سود من منبع الرموش ما عملت وينج، ما بتعملوا ديل أو دنب للكحل مثل ما ملاحظين. بتاخدي رموش، طبعا هاي الرموش اللي عندي ما فيها، يعني ما بعرف من اي شركة، بس رموش طبيعية، يعني قد ما فيكي تكون رموش طبيعية ومفرقة. تستعملي مسكرة شكل خفيف فوق وتحت، وتركزي بالمسكرة على الزاوية الخارجية للعين خصوصا الرموش اللي تحت. بتحطي الرموش اوكي، وفيكي تستعملي individual، يعني رموش الوحدة شعرة إذا ما لقيتي رموش طبيعية. على فكرة الرموش الطبيعية كتير متوفرين، يعني حتى بالسوبر ماركت صايرين متوفرين. سو هيدي الرموش أنا متأكدة رح تلاقي منهم. طبعا بعد ما حط الرموش رح يصير في فراغ، رح يبين عندي فراغ بين الزاوية الداخلية للعين وبين الرموش لو تلاحظوا. أنا أخذت ليكويد ايلاينر من ايربن ديكي وعملت خط رفيع جدا بين الزاوية الداخلية للعين وبين الرموش لحتى أوصل بين هيدي المنطقة وهي المنطقة لحتى ما يبين في فراغ لو تلاحظوا نادين وشها ما في بلاشر، معتمد على برونزر خفيف، يعني كتير طبيعي الوش، كتير طبيعي الميك اب. أخذت برونزر من شانيل هو كريمي
عم برسم تقطيع وشي بحيث انه انا ابرز شوي عظمة الخد اللي عندي مثل نادين، يعني عم حاول انه اعمل نفس ستايل نادين. طبعا شلت اللوز باودر اللي تحت العين لحتى ما ينزع الكونتورينج اللي هلا انا عم بعمله. وطبعا الكونتورينج تعملوه منه يعني انجا مبين، فانا بفضل انه انتو تاخدوا برونزر كتير طبيعي وتعملوا فيه الكونتورينج. الجا لحتى تبينوا الحنك مرسوم رسم ترسموه بهي الطريقة من تحت، يعني تحطوا اللون الغامق من تحت الحنك على الجبين، طبعا حسب جبينك، من تحت يعني تحت الشفة، وترسموا فوق الشفة بهيدا الشكل لأنه المنطقة هيدي اللي فوق مرسومة رسم عند نادين. أنا عم حاول أرسمها بالكونتور، وعم بعمل كونتور بسيط لأنفي بهيدا الشكل. رجعت أخدت برونزر من ماك اسمه Give Me Sun. هيدا البرونزر كتير طبيعي، استعملته as blusher على الخدود بس، طبعا ما بديته أكتر من هيك. في عندي شامة كتير صغيرة حبيت أبرزها، أخدت لون بني كحل. طبعا لو تلاحظوا نادين الليبستيك تبعونا كتير طبيعيين، يعني حتى ما منه محدد، شفايفها كتير عاملين لها كونتور كأنه ما في تحديد. فأخدت الكونتور أو مش كونتور، يعني هو برونزر سولي تان دي شانيل اسمه، كريمي من شانيل. أخدت ريشة كتير صغيرة هيدي خصوصي للآي شادو، بس استعملتها للشفايف. رسمت حدود شفايفي لأنه أنا شفايفي كتير صغار يعني comparing لنادين، كبرت شفايفي من خلال الكونتور ودمجت هيدا الكونتور مع السكين، يعني بحيث انه هو ما يبين انه انا حاطة شي براون بني على شفايفي. طبعا الكيوتيب هيدي الخفسة اللي من نص الشفة من العلوية كمان برزتها، وحطيت ليبستيك مطفي، هلا بقلكن رقمه 70 من ماركة اسمه إزادورا، ماركة أوروبية. بس فيكن تاخدوا أي لبستيك مات يكون نيود لون لحمي، بس هيدا شوي أورنج أندرتون، اللحمي تبعه شوي عاطي على برتقالي إذا بتلاحظوا كيف الصورة تبعت نادين. طبعا ما اكتفيت بهيدي الحركة، رجعت كمان برزت الكيوتيب تبعوني من خلال اني انا خططن بالقلم الكحل اللي حطيته بقلب العين من بسام فتوح وعم بدمجن. لاحظت انه شفايفي بعدهم يعني صغار مقارنة مع نادين، كمان رجعت برزتن او كبرتن بتحديد للشفايف لون قريب من اللون اللي استعملته لللبس من ماركة اسمها كولر بوب، اكيد تعرفوها. انجا عم حط يعني ما عم حدد شفايفي. هيدي النتيجة طلعت بهيدا الشكل. عظام الفك بهي المرحلة حسيت اني بدي ابرزهم اكتر، رجعت اخدت اللوز باودر الترانسلوسنت اللي هي شفافة من كريولاين. فيكن تستعملوا اي بودرة شفافة وتبرزوا وتدمجوا تحت الكونتور بهيدا الشكل، ترجعوا تدمجوه، يعني ما لازم يبين خط محدد. وانا هيك خلصت صبايا. بتمنى هيدا اللوك عجبكم. بليز ما تنسوا تعملوا thumbs up، انا بحبكم كتير وبشوفكم وين بالفيديو الجاي. باي باي.